يا ساتر يا رب، اقوى اعصار بتاريخ امريكا، اقوى اعصار بتاريخ امريكا تحديدا بفلوريدا. لاول مرة العالم كله حيشاهد اقوى اعصار الليلة. الليلة هيدي المشاهد صارت قبل من سنين طويلة. الليلة حنشاهد اقوى اعصار بتاريخ امريكا، ورئيس امريكا اعلنها، وكل امريكا هلا طوارئ بفلوريدا. كل العالم نزحت، يا ساتر على المشهد. كل العالم نزحت، بطل فيها هلا سكان هونيك بفلوريدا. البلد كله حيتدمر. It has dropped 50 millibars. شوف قدامكم العالم، العالم الامريكي بلش يبكي، بلش يبكي لانه عارف انه فلوريدا حتدمر كليا. يا ساتر يا رب. يا جماعة هيدي المشاهد اللي قدامكم، هيدي المشاهد قد ايه كارثية، الا انه هلا اعلنوا امريكا حتكون كوارث اكبر من قبل. يعني تخيل كل هالاعصار، كل هيدي الاعصار ال hurricane اللي قدامكم حيكون هلا حاليا عم نشاهد اكبر اعصار بتاريخ امريكا. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. يصبح الشوم يا جماعة، شو هيدا اللي قدامي يا جماعة؟ هيدا المنظر هلا حاليا عم يصوروه الليلة. فلوريدا كليا حتطير شكلها الليلة. فلوريدا يا معلم شكلها كليا حتطير، فيلم سينمائي. اللهم احفظ العرب يلي معنا والاجانب يلي منضمين معنا، بس يدمر يا معلم الباقيين يلي ضدنا. هيدي دعواتنا يا اخي، شو بدنا ندعي اكثر من هيك؟ اصبر طيب. وين ابوي؟